سلام الله عليكم ورحمة منه تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتنا. يسعدنا أن نكون معكم اليوم في فيديو جديد، حيث سنأخذكم في رحلة رائعة لنتعرف معا على أسرار الزراعة الطبيعية في المنزل. في هذا الفيديو سنتحدث عن كيفية استخدام الخلطة السحرية للأعشاب الطبيعية مثل القزبر والمعدنوس، الكرافص والحلبة، للحصول على نكهة مذهلة وفوائد صحية لا تعد ولا تحصى. إذا كنت جديدا في قناتنا نحن سعداء بوجودك معنا. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد من نصائح الزراعة والوصفات الطبيعية التي يمكنك تطبيقها بسهولة في منزلك. إذا كنت من متابعين المخلصين مرحبا بك دائما. الهدف من هذه القناة هو أن نساعدك في تحسين جودة حياتك من خلال الزراعة الطبيعية وتوفير نصائح وخبرات مفيدة لتحصل على محاصيل صحية وطازجة. خلطة الأعشاب الطبيعية: القزبر، المعدنوس، الكرافص والحلبة، نكهة لا تقاوم وفوائد صحية مدهشة. هل تبحث عن طريقة جديدة لإضافة نكهة مذهلة وصحية إلى أطباقك؟ في هذا الفيديو أشارك معكم سر الخلطة المثالية التي تجمع بين القزبر والمعدنوس، الكرافص والحلبة. هذه الأعشاب لن تضيف فقط نكهة مميزة لطعامك، بل ستمنحك أيضا فوائد صحية لا حصر لها. طريقة تحضير الأعشاب: يتم خلط هذه الأعشاب بسهولة لتحصل على نكهة طبيعية بفوائد صحية. كيف تعزز هذه الأعشاب صحتك من الهضم إلى تقوية جهاز المناعة؟ ننصحك في زراعة هذه الأعشاب مختلطة في المنزل، سواء في الحديقة أو في أسس داخلية. لماذا هذه الخلطة رائعة؟ تعطيك طعما طبيعيا لا مثيل له، مفيدة لجسمك بشكل كامل، من تحسين الهضم إلى زيادة الطاقة. يمكنك إضافتها إلى مجموعة من الأطباق
وإذا كنت مهتما بنكهة رائعة وطعام صحي لا تفوت هذا الفيديو، ونتمنى لكم مشاهدة ممتعة وفائدة كبيرة.